جينيفر لوبيز تتزوج من بن أفليك بعد أكثر من 18 عاماً على خطوبتهما. ضجت السوشيال ميديا الأجنبية والعربية بخبر زواج المغنية جينيفر لوبيز والممثل بن أفليك في لاس فيغاس بعد تجديدهما قصة حبهما القديم الذي يعود إلى ما يقارب 20 عاماً. وفي السياق أكدت صحيفة نيويورك بوست حصول الثنائي على رخصة زواج خلال عطلة نهاية الأسبوع بعد أن أعلنا خطوبتهما في نيسان الماضي، إذ كانا قد التقيا مجددا بعد انفصال دام ل 19 عاما تقريبا. ورغم أنهما لم يعلنا الأمر رسميا قبل هذه الخطوة ولم يقيما حفل زفاف، لأن بن أفليك نشر لاحقا صورا لهما في بدلات العرس بلقطات رومانسية. تداولت وسائل الإعلام أخبار هذا الثنائي كثيرا بداية الألفية الثانية، إذ كانا ينويان الزواج لكنهما ألغيا حفل الزفاف المقرر عام 2003 بشكل مفاجئ وانفصلا بعد بضعة أشهر. لاحقا تزوج أفليك من النجمة جينيفر غارنر وأنجب منها 3 أطفال. أما لوبيز فقد تزوجت 3 مرات، إحداهن لمدة عام واحد فقط من النجم السينمائي أوجان ناو، والأخرى من الممثل كريس جود لمدة 2، ثم من المطرب مارك أنثوني الذي استمرت زيجتها به 10 سنوات أنجبت منه خلالها توأمان. أما الآن فيعلن بن أفليك ولوبيز الزواج أخيرا، وقد أبدت الأخيرة سعادتها بهذه الخطوة معقبة بأن الحب صبور، كاشفة عن عزمها حمل اسم جديد متعلق بزوجها وهو جينيفر أفليك.